شريت هاد le stick تاع ضو من المفضلات تاعي، بصح لقيتو 72 الف، تشوطوا لي في دراهمي. دوك واش راح نقول لكم، كان يتباع 45 ولا 72 الف. قولوا لي نتوما في les ولاية واحد اخرين شحال تشروه. شريت هاد الموس تاع فلامينغو، هذا كي نكون مزروبه باش نحي فيه الشعر تاع وجهي، donc شريتوها 15 الف، راهم ملاح بالبزاف. شريت تانو هادو les lingettes ملاح بالبزاف، l'odeur تاعهم بزاف شابه، en plus تقدروا تنحو بها حتى الماكياج، مليحة بالبزاف، الريحة تاعهم بزاف شابه، وكانوا en promotion حقرتهم، بصح والله العظيم غير جاو مليح. شريت هاد le gel douche غير 22 الف، حجم عائلي بزاف هايل، ريحه تاع الكراميل، انا عجبني بزاف، ويرغون مليح. شريت تاني deux pyjamas، هذا مازال ما لبستوش، le prix تاعو 150 الف، وشريت واحد اخر ما قدرتش نصبر عليه كان هايل بالبزاف، le prix تاعو 160 الف. شريت تاني هاد le sac، لقيتهم en promotion، عجبتني la couleur تاعو بالبزاف، يجي assorti مع كامل اللبسه، وشريته غير ب 50 الف. تاني شريت.